جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها. donc المسؤولية الجنائية للمسيرين للشركات والمسؤولية الجنائية لمراقبه. مرحبا بك سي غازي خليل. انتم زاده مرحبا بكم على chaîne YouTube جوهرة FM. ما تنساش تخلي ال commentaire نتاعك لوطا وما تنساش تكون abonné من فوق.